بنات منافقات كذابات. بصراحة أنا ما احترم بنات لأن هذا الشي صار صعب الالتفات. شقول هسه كام تخونين انتو نصكم البنات حيالات منافقات كذابات. بصراحة أنا ما احترم البنات لأن هذا الشي صار صعب الالتفات. تعال يا بنية انت ليش بس تخونين؟ تدخلين بقلب الولد وبسرعة من تطلعين. صار لي سنين وياك وهسه انت خنتيني، انا شفت ما احب غيرك انت وياه تعرفيني. بس شنو موقفك من اشوفك ويا واحد ثاني؟ اكيد ما راح تردين لان قلبك اصلا حيواني. بس هذا الحكي مو موجه كل البنات، تفتهمت عقلك عقل وحده من المراهقات. تقولين لو ارجع اذكرك بالذكريات، بس ما ارجع اذكر وحده كانت توسل وقلبها مات. هسه داخل بهذا المقطع احكي لك يا اخوي، ادري انت من تحبها وما راح تقدر تنساها، بس خوفك مشي واحد تقدر بيك بساعة. بس صدقني يوم واحد ثاني تبوس رجلي وياك. بس هذا وارجع واعيد بكلامي، البنات حيالات كذابات منافقات. شقول هسه كافي تخونين، انتو نصكم البنات حيالات منافقات كذابات. بصراحة أنا ما احترم بنات لأن هذا الشي صار صعب الالتفات. شقول هسه كافي تخونين، انتو نصكم البنات حيالات منافقات كذابات. بصراحة أنا ما احترم بنات لأن هذا الشي صار صعب الالتفات. أول ما قلت لها حبك كانت شالة خشنة، بس شافتني وطلعت وياها قامت تتخبل. فالسؤال انت ليش ما تخليك في شخصية؟ بس طلعت اللي تحبين احد ترفضين بس على هدية. مع الاسف بهذا العصر البنات بس خيانة، ما تعترف بالحقيقة لان طبيعتها جبانة. راح اوضح شي كلش راح تفتهمونه، الحب صدقة العمر عندما يكون بدرة، والكسوف هو نهاية عندما يلاقي غدرة. انت مو مستواي ابد ما راح افكر بيك، شوفي لك واحد طفل يروح يهتم بيك، واذا فكرت ترجعي لي ما راح اكسر يديك. يلا ما خلصت الكلام. شقول هسه كافي تخونين، انتو نصكم البنات حيالات منافقات كذابات. بصراحة أنا ما احترم بنات لأن هذا الشي صار صعب الالتفات. شقول هسه كافي تخونين، انتو نصكم البنات حيالات منافقات كذابات. بصراحة أنا ما احترم بنات لأن هذا الشي صار صعب الالتفات. بصراحة أنا ما